العزيز حينان تفضل يا أخي. بين الحقيقة والوهم. سيدتي وبلا مقدمات أسأل، سيدتي وبلا مقدمات أسأل، ما المسافة بين الحقيقة والوهم الكذاب؟ وحدك اليقين بقلبي بعد الله، وحدك اليقين بقلبي بعد الله والمنزل على الرسول من الكتاب. فلا تخلخلي قناعات امتدت جذورها بإيمان، لا تهدي بنيانا أعدت تشييده بالحب، وهات منك حقيقة القول والحاسم من الجواب. سيدتي، هل كل الذي مضى من عمر خفق قلبينا كان وهما، وكنا نمني النفس بدفقة ماء قد تجود به علينا سلاسل جبال من السراب؟ أخبريني سيدتي، هذا التاريخ الطويل حفظناه عن ظهر قلب، كان حقنة مسكن تجرعناه رغما عنا، أم هو يقين لا مراء فيه، يقين به من غمرة الضباب من قهر التطاحن عصبية على الانعتاق؟ سيدتي، هل كان الحب جمع قلبينا أذاب في لجة الرضا روحينا قبل الجسد كان وهما، كان مخدرا وشكلا مقبولا من النفاق؟ أخبريني سيدتي، مذابح كفر قاسم ودير ياسين وصبرا وشتيلا كانت حقيقة أم من صنع إعلام امتلك المشاعر منا سكن العقول أسال من الهم والألم دمع الأحداق؟ وهذا الوباء اللعين، وهذا الوباء اللعين خلخل الكثير في حياتنا، هد قناعات أذاب جليدا من مسلمات، أدخلنا سراديب الشك فينا في موطئ أقدامنا، في أحلامنا، في شكل العلاقات، في صدق العناق، في حقيقة لذة القبولات. هذا الوباء اللعين أنسانا لحظات وجع أمة تمزقت أواصرها، هذا الوباء اللعين أنسانا لحظات وجع أمة تمزقت أواصرها، من نخيل أرض الفراتين لمملكة بلقيس لمضارب عمر المختار، والبقية قد تأتي ما دام سم الفجيعة تسرب بأوردتنا، ما دام سم الفجيعة تسرب بأوردتنا، استحال الشفاء منه وعجز الدواء والترياق. سيدتي، بوصلتي أصابها العطب، سيدتي بوصلتي أصابها العطب، فحدثيني أين اتجاه الكعبة أستقبلها عند صدق الدعاء؟ وهل ما زالت فلسطين في مكانها أم ذابت مع شدة رياح النقوص والتبرؤ من دم يوسف؟ وهل ما زال بقلبك مسكن لي ألوذ به عند اشتداد القهر بقلبي، عند هبوب الزواب، وكلما هزني السعي إلى عطر أنفاسك، وكلما اشتعل بقلبي لهب الاشتياق؟ سيدتي، سيدتي صلاح الدين يسألني، سيدتي صلاح الدين يسألني عن حارة المغاربة، عن باب المغاربة، عن الأقصى حرره من الغزاة، عن القدس والصخرة، فأحار في الجواب.
إلا ما خن العهد، ما أخلفنا الوعد. فلسطين قضيتنا، فلسطين واسط العقد منا، من غيرها لا معنى لبقية الجواهر، لا معنى لوجود من غير كبرياء. سيدتي وحدود قلبي مشرعة بلا منتهى، من مفرق البحرين من مرسى سارت به سفن طارق، حتى آخر حبة من وادي الذهب تتدفق فيه عيون الساقية الحمراء. وحدود قلبي مشرعة بلا منتهى، ما دمت فيه تدخين إكسير الحياة به، لا تهده سقوط أقنعة خائنة ولا أشقة تنكروا لوحدة الدم، تنكروا لوحدة المشاغل والهم، ثم انقلبوا علينا أشد من الأعداء. سيدتي وفلسطين كما أنت حبيبتي، سيدتي وفلسطين كما أنت حبيبتي، رفيقة ما تبقى من عمري، رفيقة فوضاي، تلملمين عثراتي والأخطاء، يقين أنتما بقلبي كما الإيمان بالله، بالرسل، بالكتب المنزلة، بالملائكة الأطهار، بالقضاء والقدر.